السلام عليكم. بحال هذا الوقت ذاك العام جينا صورنا في هذه البلاصة هذه، وبزاف تاع الناس كيسولونا واش تصورتوا في المريخ، اش هاد الخلا الى اخره. لا الاخوان، اللي خصكم تعرفوا راه النحال كيجي بحال هاد البلايص. مثلا هاد البلاصة هذه كتميز بالشوكيات، غادي تشوفوا النحل كيرعى غير في الشوك. فتعاونيات كروم الفلاحية هنا كتنتج لكم اجود انواع العسل ديال الشوكيات، واللي وجدناه لكم في باقه مميزة وبثمن جد جد مناسب. ايوا جيو معايا ودابا غادي نوريكم الباقه ديال المناحل مناش كتكون. عندنا اول حاجة كيلو عسل ديال الدغموس، زائد كيلو عسل ديال الزعتر، زائد كيلو عسل ديال الشوك اللي المصدر ديالو كما كتشوفوا معنا من هاد المناحل هادو. وكيجي معنا كيلو ديال الاملو باللوز واركان محلي بالعسل اللي مطحون بطريقة اللي تقليدية. وبطبيعة الحال لا خديتو هاد الخير هذا راه كنزيدو معاهم 4 ديال الهدايا. عندنا الصابونه ديال اركان، زائد نص كيلو ديال املو ديال الكاوكاو، زائد حريره بلديه، زائد كوكتيل ديال الشهده. وهذا الخير هذا كامل راه كيبقى لكم غير ب 599 درهم وشامل التكاليف الطلبة بالدار. كما قلت لكم حنا راه منتجين ماشي وسطاء، اللي كنقدو نبيعوا بالثمن اللي كيناسبنا حنايا وكيناسب الزبناء ديالنا الكرام. وهذا الخير كامل راه بطبيعة الحال مرخص من عند مكتب السلامة الغذائية. وللطلبه الاخوان راه عندنا موقع واحد رسمي اللي كتشوفوا معنا ولا الرقم اللي كيظهر لكم، ونتلاقاو في منحل جديد ان شاء الله، ومرحبا بكم كاملين.